دايما صفيه بلان خداني بلان حنتو برتا بدا جين جزالو بيت مرتنا زلنا كنت عام 3 عامتنا سالسين حجي مالتيو كبرتا هيوناني ودينايو شينال هيوناني وحنا سمينتين عندكس اسمين تبقى اولا نايت مرتي نسخم ديغرنا قطاطينا او عندكس كامنم يبلنا بتاعم بالعنا وكاليني لحضر له تدوري اب حانت جزا 10 30 سب اب 7 كريتين دا 3 عامت الجبر التقادده ماي بتحت ماي بلا علي كمزيل نبر هزي اندياو هزي بقى مريرو وي بقى اغرو لاو خدو يطفل له بقى دو وصاي وطات يلن بقى كفزم مقاله بقى هفتما داسكورا كم زهزتري الله خبارر لمصو باعتني المحاضر لك منين بقى سرح خيلو سرح يلك كلتا شيخ مالت لحدا ولقسه ما عوده امت يمصلو 10 قاقو 5 قاقو وليو خعل كله بطعمي كبير سرح يمسريهم مالت ስለዚህ ማንም ትግራዋይ ዘሎ ኣብዚ ህዚ ሰዓት ለህዝቡ ለይበጽሐ ከምዚ ለይገበረ ምንም ሃፍቲ ዋጋ ይውላ ንብሉ ኣሕዋትና ጠጠወልና ፍቲ ኣደለኹም ተጋሩ መን ዳሒዝና ኸይዱ أو عامت كنا كنت ورحت كنا شديت ورحت كنا سي تطولنا فيركم أتولنا بهير كحسكنا زي حسكا يهفتنا زم خاب حرر مصيم تولدنا حرر الجور ولا بتعم بزهزي 10 شحي لحس ولا سنبر كل تشحيو وحد يغني تولد عدي حمدي تولو جايش مصو يقلبنا لومبر بقى نولع لنا هاي تمنان نولع لنا عدنا نخلكيد عنا نخوني خدلنا من عدنا نكتصفى نقبر فسخ عظم دقين نولع لنا أما تشحن قلن نحجي خاهم فافا وتي فينو قال مسات يبنا نولع لنا مالتي جن عدنا خنكيد تسفى نقبر نعم دقين أب تجري زل تفانا قالي أب عالم زل تجرواي بملؤ ببز خؤلو لا رد يسكع هذه 3 عامتن دارجا شوعة ورحنا نحوز الذي حزب زي سلازي نحنا بطعمينا نحبن بطعمينا نحقوس إذا خلتش حقرش زي خلتش كيخونس تاريخو لزال عالم لا يحسس سلالخونه حواتنا خبري هاولنا مجلس يولن
هو نمربتنا يملسنا نمللنا ولا نفتعنا بقى ጨቁልና ና ቢልና ንክንሰፍር ናፍታ መረበትና ክንምለስና እንደሊ هو ናፍታና ክንምለስና እንደሊ ሰዓት ተስፋና በቃ ሰዓት ጸሎትና በቃ ድሮ ድረስ ቤት ከዓድኻ አሊኻ አዲሃንያ ናፍታ አድና ናፍታ ባይታና ክንከድና እንደሊ ካል እንደሊ ነገር የለ አውጭ ዘለ ትግራዋይ ይኹነ ውሽጥ ዓዲ ዘሎ ብሕሊንኡ ኸርተስ ስለዝብል ዘሎ ንስኻትሙን ሕሊናኹም ክድቅስ አንሕና እውን ላፍቲ መረበትና እግዚአብሔር አምላክ بسلام غيرو ياخلكم يبلنا نمبر بوزو حيه كل دلي يقنيلي تمرتنا خنلس منግስት ጻዕረ ይገበርና ገብረሎ መንግስት ፌደራልና መንግስት ክልል ትግራይ ስለዚህ ተፋናቀሉ ዚ በምንም ተአምር ጻዕረ ይገበርክ ሻፈ ስለዚህ ሞከራል ቁርብ ኑሪዮ አዕሪ ይخدفለሎ ላብ መርወትኩም መልሰሎም በተሻፈዚ በቃ በዲልና ይበቃ هم نفلت أو تجري ونا وتورنا ثانينا نحن ون ياو أما أثرت يعني رنا سلذي تجري منهم للتحازو ويدما للتأخو منهم عينت محاور ينوري افتهار ماتي تجارس رسلنا لنرار المنقدي نتأخو المنقدي نتحجز المنقدي محاور كنا قاوم لنا إن الوصلنا له أفت أسريت خوينا هنا محاور زبز كنا قاوم قلعتنا كأبلوز أنا أفلوت وسيدنا صراف صاينا فريتنا مهاتم بانك أكاونت كلنا عبيلنا حجاب الخون منقد محاور زين نقوم خيلنا مالتي سلزي شمون تميتي شيء هنا حنا مثلا لنا دربعة تميتي سبات هم تفلتوا نفرمنا لنا مالتي كل تشيء يمكن قصالي أو المحاور زي لهزنا تناي كل من قسمون أمينا قصالي جن ياو بركت له أستواصو كنجبرينا ويمدقاف كنجبرينا لول أنا تجارو نموت تورنت ياو تبصلوا استفعالي يخوني خيليو درجنا أول بزح صقام حلفنا هنا هذون نحن نقول نقول هذون من حجاز بعقمنا نحجز إلنا ناي هرر تجارب بقوا دراجوت زبل أقاومنا كفتوتنا قوحواتنا كم تجارو أسواسينا زم صنايو جنزبيو هذون زي جنزب كوين تيكونسي عقونهم لنا أيهم بقى يسمعهم لذي زي حلافي صقم حلافي زي نور هالتاكو حليفي لذي خف زي حلف هذي حيشكروا ولا صقم تهلو لذي عقونهم لنا أيهم تصفخ يتقرصوا نن مالين برجنزو كنا نحن جامعنا نافت زقاتم شجر استي على تجري زقاتم شجر سلالو نخالط كلات ونخطأكم سلازخيل بناء على من العال خيرنا استزلاتنا رأينا زي نايمنجست بقافي ولا بايزوي لك تكلل سبونسر يقدرنا بعلنا هنا كان يقل درجات المسرابيتات القدوسات سبات موزحت يوم خان تجارو هفتامات رأتهم أخاخينا حيزنا مسينا عاوز جزازي متحوار بطعم زلينا نقري حدا خوينا أو عدنا زقات مشجر الموطأ خلنا تحاور لنا زقددنا صقامي مالت ولا عد ما كنا نهلو مبر تودي زل صقام مسانا ايو غزانا ايو فلطينا سلازي احنا توكلنا مصنا سوسنا سبياتنا ثلاثه سباتنا لساتون بعل اغازي اياليونا اتو كيرس سلازي زي ገንዘብ ይኮነን ግን አጎንهم لنا ايهم ተስፋ ይتقرጹ ወግሂ صقام زي حلافي እዩ كل كيناتون حليفو او زي صحنا لنا كاولم عنتي صباح خحشي خاو صباح قاعد حرص خحشي إذا حلنا هنأمن لنا سلازي إزي بزي مسرت إنا تجزيون تحلف كنا تقول حلفنا يوم إزي سلاز حسبنا إنا هذا قد صالون إزي كنا حسب لنا هذا إحنا خن الروارد زلنا خن سعر زلنا بتحق مسرت ناو تايسمهم كملسوا ناو مربطهم كملسوا إنا هزون حجزنا قد صاليو إزي جنزبي يخونن أيهم كمينيهم لحندكم كمينا مسينا نمبر جنزبي يخونن حنا مسينا
ያው ብናይ ሎማዓንቲ ዝግበር ዘሎ ሓገዝ ብናይ ሃረር ተጋሩ በጎ አድራጎት ማሕበር ብዝብል እዩ እዚ ከዓ ያው ተግራዋይ ቅድሚ ሕዚ እውን ነንባዕልና ተሓጋገዘ እዩ መፅዩ ሕዚ እውን ምስቲ ናይ ቅን ኣውደ ዓመት ምዃኑ እዞም ተፈናቐልትና እዚኣቶም ኣብ ሰሜን ክፍለ ከተማ ያው 5 ኣይዲፒ ኣለውና ንሳቶም እውን ኣለነ ማይሌሓም የካቲት መሰቦ እዮም እዚኣቶም ያው በዝሒ በዝሖም እውን ናብ ብርክት ዝበለ እዩ ከባቢ 214,000 እዮም ተኾነ ግን እስካብ ሕዚ ምንም መፍትሒ ፍታሕ ዘይተረኸበሎም ተፈናቐልቲ እዮም ብፍላይ ምስ ናይ ሪሃቢሊቴሽን ምስ ሕውየት ናይ ምምላስ ስራሕቲ ብጣዕሚ ደንጉና ኢና ኒና ማለት እዩ ኣብዚ ክሊ እዚ ኮይኖም ክሊ ፀገም ኮይኖም ግን ተፃዊሮም ኣብ ሕድሕድ ኣይዲፒ ተዓቂቦም ይርከቡ ማለት እዩ ማዓንቲ ያው ተገቢሩ ዘሎ ሓገዝ ጠቕላላ ን400 ተጠቀምቲ እዩ እዞም 400 እዚኣቶም ከዓ ንሕድሕድ መራሓ ስድራ ከ2,000 ከም ዝኾነ እየ ፈሊጠ ዘለኹ እዚ ድማ ኣብዚ ሕዚ ኣውደ ዓመት ብጣዕሚ ያልተፃበበን ኣብ ጥሜትን ዘሎ ኮይኑ 2,000 ማለት ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ማለት እዩ እዚ ከዓ ነቲ ድርጅት ዘለና ምስጋና እናናኣድና ንሕና እውን ተን400 ን4ኦም 5ኦም ኣይዲፒ ተኾነ ይሕይሽ ኢልና ከፋፊልና የኒና ዘለና ማለት እዩ ከምዚ እናተወደቡ ማሕበርና ፈጠሩ ነቲ ህዝቢ ክበፅሐሉ እየ ኣነ ዝላዎ ማለት እዩ ልዕሊ ኩሉ ቅድሚ ኩሉ እውን እዚ ሓገዝ ከም ዘለዎ ኮይኑ መንግስቲ ትግራይ ብፍላይ ግዝያዊ ምምሕዳር ማለት ሕዚ ነቲ ህዝቢ ግን ድምፂ ኮይነ ብፍላይ ና ኣይዲፒ ዘለው ተፈናቀልትስ ናብ ዓዶም ንኽምለሱ ሕዚ ናይ ምሕዋይ ሪሃቢሊቴሽን ስራሕቲ ክንሰርሕ ኣለና ኢለ እየ ልላዎ